شو طيبة لبنتك يا ستي، بدي كمان خبزة. طبعا حبيبي تكرم. ستي تعملي لي كمان خبزة؟ من عيوني، لبنتي كلها على حسابكم. امسكتك يا ستي. لبنة شتراوس الجديدة، باختصار لبنة عربية شهية. تفضلوا ذوقوا اللبنة وادعوا لي. شكرا.